مساء الخير خياتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير، تكونوا في صحة وعافيه يا رب العالمين. مرحبا بكم يوميات ام رؤيا، كما العادة روتين في الشباب متنوع يا البنات، الرغاوي التفحفيح. حاجة جبتها لكم ديروها لولادكم هادو اليامات ان شاء الله تاع العيد، surtout اللي ما ياكلوش الجواز، اللحم، الدراري صغار، حاجة تفيدوهم بها وتقنعهم. وتانيك روتين متنوع، التزرزيق، التفحفيح، الترتيبات، ورواحي نقول لك كيفاش تتقلشي نهار اللي تكوني تعبتي وخدمتي بزاف شغل. تابعوا معايا la vidéo رايحة تعجبكم. على بركة الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ما تنساوليش الصلاة على النبي، خلينا ندو الاجر في هذه الايام المباركة يا اخوات، وندو فضل الدعاء، ندعيو لبعضنا ربي يرزق كل متمني ذرية، ربي يفرح كل التلاميذ اللي قراو واللي تعبوا، ربي ينجحهم، وتانيك يفرح امهاتهم ووالديهم. البنات كما قلت لكم ايام مباركة، ما ننساوش بعضنا بالدعاء. والروتين تاعنا تاع نهار اليوم، كما شفتوني خرجت الزربيه تاع الصالون، ان شاء الله نشارك معكم، راني مرحلة بمرحلة متواصلة تنظيفات العيد المبارك، و même temps الربيع ويحلى التزرزيق ويحلى كما نقولوا نبردوا الحالة. bien sûr لهنا كنت البنات، للامانة قسمته على مرتين، قلت لكم اسهل روتين التنظيف انك تخدمي نص الصباح ونص العشية، باش ما تروحيش direct وما تهمليش الفطور، ما تهمليش العشاء، قهوة اللي عندها وليدات، الزوج يحب يستقهوى، هاكم تعرفوا كما راكم تشوفوا. الله الله. تاني فكرة وتدبيره للاخوات، على بالكم، نهار التسياق تاع بال balai والرغوه الجافيل في القاعة كامل، تولي القاعة تبرق. شفتوا هذوك الفواصل بين الحبة والحبه تاع ال carrelage ولا dalle de sol، كل واحد واش عنده، تولي بيضة، ما تخلوهاش تدبغ لكم هكذا يا البنات، parce que هذيك تاع جوز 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 غير بالنشاف وصانيبو تخلي حاشاكم القاعة تدبغ. mais كي تكوني ترغونيها بالجافيل وتفرغي جافيل قباله في القاعة وترغوني، رايحة تخرج بالطبع وتولي دايما بيضة. كيما شفتوا كامل الدار رغونتها. لهنا نوض، انا تعرفوني نوض بكري، والفطور ندير bien sûr الحاجة اللي ما تشدليش اليد. مثلا نهار اللي يكون عندك غسيل وتفحفيح وتغسلي الحيوط وتسياق وكامل، ماشي هذاك النهار اللي ديري فيه تشكتشوكه ولا ديري فيه غراتان، هذه الحاجة اللي تشدك من مرحلة تقلي منا تحطي منا، لا لا، ديري حاجة تغلقي فيها في الكوكوطه، سوا جواز ولا لوبيا ولا عدس ولا اللي هي، كل واحد واش متوفر عنده في دارو. ولا هنا قلت لكم باش ما تهملي صحتك وصحة وليداتك، ما تطيحي في المشاكل مع الزوج الجزائري، bien sûr يدخل يقول لك وين راه الفطور. وتانيك اخوات، هذا ما يعنيش انه نهار ال ménage هذاك النهار نكون متشنشفه ونكون بالجبه المسخه ولا جبتي اللي فيها جافير. هذه العقلية والله نتمنى كامل تنحوها من بيوتكم ومن ريسانكم، وحتى اللي عندها البنات يرفدوا عليك. والله يا اخوات غير الطفل، علاش يقول لك قلب الطفل القدرة على فمها تخرج الطفلة لمها. لهنا نصوركم باللي شوفوا الحالة كامل راهي ناشفة، وبديت هكذا نعطر فيها باش تحكم لي. ولهنا نشكي لكم، راني نقول لكم بلي هنا هذه البلاصة الدخلة هذه تاعي من جهة دار شيخي تدخل فيها الشتاء، راهي كامل مرمده. والزوج عنده بدون صبيغه، قال لي عندي بدون صبيغه، قلت له شوف ما نتعبك ما والو، خليني انايا نتلهى فيه، انا نصبغ هذه الجهة. يا اخي راني بين وبين، قلت له، قال لي لا لا تخسريه، وانايا نحب نقي، نحب نرتب. وقلت لكم هذا ما يمنعش انك تكوني شابه وماشطه شعرك ودايره هكذا حاجة في rouge à lèvres خفيف، مكحله عينيك، الريحة، ال parfum ستيك، تلبسي بيجاما شابه، تلبسي رويبه شابه. هذا ما يعنيش انك نخدم شغل اليوم راني مرمده، ابدا حاشا لله. انت تعطي قيمة لنفسك، مكاش اللي تسنيه هو اللي يجي يقيمك. وفكره للدراري هذو اليامات تاع العيد، بالك ما يحبوش زليف دوار، راكم تعرفوا. شوفوا لي درت la sauce pizza، راني نحكي عن نفسي وتحبوا ديروها نتوما تاني ديروها. شوفوا la sauce pizza كيفاش نديرها ثقيلة، تجيني في البيتزا، تجيني في الفطائر، تجيني في السوفلي، تجي في pizza couverte، في الكوكا، كيما حبيتو. عندي زوج حبات هنا، درت كمية يعني معتبره مليحة، ماشي كبيرة وماشي صغيرة. كيما شفتوا بصل، توم، توم غبرة درتها، زروديه. وحبه لفت. اللفت يلبي، والزروديه تنحي القروصه تاع الطوماطيش والبصل وتعطي لها اللون. شوفوا لي دوكا انا خدمتها هاد la boîte، حطها بتجيه البنات. نهار اللي مثلا نهار الاول تاع العيد في الليل نطيبوا البوزلوف ان شاء الله لا كنا من الحيين. الدراري ما ياكلوش، ندير لهم سوفلي، ندير لهم خبزه بيتزا ولا زوج، ندير لهم مثلا وحده بيتزا couvert كبيرة نفتحها في سنيوه ونغطيها. المهم سلكي اموراتك، ومشي تقولي لهم روح قلي حبه بيض ولا روح شوف مرت عمك واش طيبت ولا روح شوف جدك واش طيبت. لازم تكوني انت الفحله وانت لالاهم، تخلي حتى واحد يقول وهذه وش بيها ما هيش متهليه ولا يعني حنا اللي نمدوا الفرصة. دوك انايا كي نقول ايه خليه خلاص العيد وناكلو واش كتب ربي والدراري نسلك لهم. دوك انت وليدك كي تسقسيه مثلا مانو ولا مرت عمو ولا راك جيعان كليتك شبعان تاكل، يقول لهم لا لا ما كليتش، ماما ما طيبتش ما دارتش. هنا اهانه ليك، يتسمى هنا انت اللي درتيها بنفسك. انا نقول لكم نوضوا بكري، تهلاو في صحتكم في وليداتكم، والله غير يكفيك الوقت. صح حنا ماشي super woman وحنا ماشي خارقين وماشي على بالنا، والصحة قيس كل واحد قيسو قيس ياماتو، ربي قدرنا. بصح معليش نحاولوا الطيحات والنوضات، ومن بعد تجيك la sieste، ديري la sieste، reposer، ديري فيها تدويشه، فحفحي عمرك. وقلت لكم اياكي واياكي تطيحي في ذي النقطة نتاع نسلك ونطبع ونهمل نفسي. والطفله اللي راكي تربي فيها وراهي كي تطلعي فيها راهي مسكينه ترفد من عندك، خاطر راهي ثاني تكبر وتبدا ايه هذه جبه وش عليا تفتقت اي فيها la javel خليها للشغل معليش. لا لا، انتي واش راكي ديري هذيك هي بنتك، الخطوة اللي راكي تخطيها دركا بنتك او من بعد دوكا بنتك كي ترفد فيها او من بعد هي دير هذيك الخطوة. هذه هي نصيحتي تاع نهار اليوم. كما راكم تشوفوا الجزء الاول هو تزرزيق وتفحفيح وفطرتهم ودرنا la sieste، نط العشية قهوة وخرجوا وليداتي كيف كيف. درت هذيك la sauce تاع بيتزا وتاع مملحات وبديت نخمل في ماشي حاجة الفريجيدير فارغ، دوك تشوفوه معايا. درت تنظيف عميق للثلاجه فارغة يا البنات، مازال ما قضيناش معليش. هذا المنظمات قلت لكم بزاف pratique، هذا واش كان عندي هكذايا درتهم لهنايا. وكان قلت له جيب لنا البيض مليح، ان شاء الله ندير معكم les gâteaux secs للعيد ان شاء الله باذن الله. هاني نشارك مع خياتي bien sûr، دعموني بال j'aime، اشتراك في القناة اللي مازال ما كيش مشتركة. واش راكي تستني؟ هاكم خايفين تطلع على القناة؟ ها سيدي غير طلعوها وديروا لي ذاك ال j'aime والاشتراك. واش بيكم؟ لا مشاهده لا اشتراكات، وش هذا يا ربي؟ علاه المحتوى ماشي يعجبكم؟ هيا البنات تحزموا تحزموا، يلا تحزموا نطلعوا قناتنا ان شاء الله وتكبر عائلتنا غير في الخير. قلت لكم درت البيض في ال rangement تاعو، درت هادو ما تانيك هكذا سقايط خفاف، ودرت تانيك لهنايا العشويه les épices، هذيك porte-épices voilà، فحفحتها ودرت les épices نتاوعي اللي راني محتاجتهم. en plus دوك نعطيكم واحد التدبيره كيفاش ديروهم. لهنا كان جاب الزوج حلوة الترك، انا ما نحبش نخليها في الكاغط تاعها للامانة، نديرها هكذا boîte. عندي باطات spéciale تاع حلوة الترك، تاع زبدة تاع حلوة الترك جاية à fleur تاع العاج. هيا صت هذه في طريقي tellement كنت مشغولة سلكتها وخلاص يا البنات. ولهنايا les épices قلت لكم راهي شوية ماشي مغبره، تعرفوني قلت لكم اسهل روتين التنظيف اللي هو انه كل يوم يدك على بيتك، كل يوم يدك على بيتك. هاكي جايزة، هاكي مسحتي تاع القفالي، هاكي كملتي شغلك، نجوز على ال micro-ondes، نجوز على ال pétrin، نجوز دائما عندك هذيك الفشفاشه في يدك واسمو chiffon microfibre وراكي تجوزي. لهنايا قلت لكم مازال ما بديتش نغسل فيها، شوفوها ماهيش مسخه بزاف. و les épices هادو كان عندي ماشي بزاف ملي شريت ودرتهم في هاد الباطه وغلقت عليهم. كي تكوني دايرت لهم الغلق المحكم ما تروح لهمش كامل الريحة نتاعهم، راح تستحفظ بالريحه تاعهم وما يصرالهم حتى شيء. لهنا راني نحيتهم كامل، درت لهم هكذا رغوه، هو مزيرين انا تاوعي مزيرين من برا هكذا، جوزت لهم رغيوه ب chiffon microfibre، وعاودت تانيك جوزت لهم مسحه تاع من هاد الشلال parce que مقيقيين. حبيت برك هذيك النشوة تاع العواشير، هذيك التكبيرات راني نديرهم في البيت. تشعلي القناة تاع القران، سورة البقرة ولا المهم القران يجوز في البيت. وخاصة هاد الايام عظموا شعائر الله فانها من تقوى القلوب. نديروا هذوك التكبيرات، الله الله، يزيدوا النص في الدار ويحيوا الكيان. عباكم النفس نتاعك تحسي روحك راكي حيه. هذه هي. لهنا راني نشكي لكم الزوج كان، انا كنت في دارنا ما باليش واش طاشات له، حكم لافيت ديك الخشينه وحك الفريجيدر، ايا جاب الصبيغه في يده. قلت له صاحي تتهليت فيه. شوفوا لي درت له تنظيف عميق، الله الله. نحيتهم، غسلتهم، رجعتهم، ما فارغ مازال ما قضيتش. ان شاء الله هاني كي نقضي نشارك مع خياتي. en plus على شنو هي الخضرة تاع العيد، الباينه الواحد يشري واش يسحق. علمي الزواج تاعك ولا علموا ازواجكم انه كي يكون رايح يقضي يسقسيك، قال واش نجيب خضرة، وانت دائما وصية قال جيب لي زوج منا، ثلاثة منا، ما تجيبوش بالكيلو بالكيلو بالكيلو. وانتم اولا ما راكمش رايحين تاكلوها، ثانيا ولادك ما يحبوش الخضرة، وثالثا تخليها هكاك في sachet تها تغمل وتترمى في الفريجيدر. وعلاش الخسارة؟ هذا كامل رايح من مجيبكم يا اخوات. وقلت لكم راح نعلمك شوية الدلال، الله الله. نهار اللي تتعبي سيداتي يسموك الحشا يجي واجد، que ce soit des sandwichs كارانطيطا ولا بيتزا، الله يسهل. اليوم تعبت عليكم تجيبوا لي العشاء واجد. هنا كنت قريب نكمل الفريجيدير، عيط لي الزوج، ماشي قلتي ما كاش الخبز؟ oui ما كاش الخبز ومانيش قادرة نرجن. ماشي قلتي يعني حابك شي حاجة؟ oui جيب العشاء parce que ما رانيش رايحة ندير نكذب على خياتي والله. منين داك الوحدة ديرها؟ واش نقولوا، ما حيصرا والو، حاجة ليكم في صحتكم، صحة وليداتكم، علاش لا؟ لا ما هيش زعما الحاجة اللي حتجيبيها من بعد ترميها ولا تفسد لك ولا كيما خسارة، لا لا. منين داك ودللي روحك لهنا، خلي العشاء يجي واجد، تكوني كملتي شغلك، ضربي فيها تفحفيحه، تدويشه، تهلاي في دوك اليدين، في القدمين، في العناية، الله الله. الروايح تولي عبالكم تعاودي تزهيري من جديد، ويكون عندك واش يكون تعب، ويكون عندك واش يكون مشاكل، ضغوطات، راح تكوني انتي مزهرة. ان شاء الله تعجبكم la vidéo، ما تبخلونيش بال j'aime. سلام.